السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوة الأخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ورمضان مبارك سعيد يدخل عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر. اليوم في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش نكونفرتيو ان شو من غرونديمان 1 لغرونديمان 2، ولكن قبل غادي نشوفوا كيفاش نانستاليو لي 3 لوجيسيال اللي هما غرونديمان 1 et غرونديمان 2 et غرونديمان 3 اللي هما اوبليجي خاصهم يكونوا انستالي في البيسي ديالك. اول حاجه تانستاليهم من لو سيت ديال www.grandema.com اللي هما غادي نخلي لكم الرابط ديالو في الصندوق الوصف اسفله. هاد اللوجيسيال اللي غادي ندويو عليه شويه قبل ما نطلقوا الفيديو، غادي لاش تنفع وشنو غادي نقدروا نديروا به. هاد اللوجيسيال تي كونفيرتي لنا لو شو، سا في دير نورمالمون تنكونوا ديجا بريباري ان شو في غرونديمان 1 و تيوقع علينا مشاكل في لا غرونديمان ولا شي حاجه وتنكونوا اوبليجي علينا اننا ندوزو لا غرونديمان 2 وتلقاو لو شو ديالنا ديجا سوفغاردي في لو غرونديمان 1. الوغ شنو هي لا بوسيبيليتي اللي نقدروا نديرو باش نكونفيرتيو في لا غرونديمان 2؟ هذاك الشيء اللي غادي نشوفوه ان شاء الله في هذا الفيديو هذا، واللي تنفعنا باننا نقدروا ندوزو لا غرونديمان 2 وتعطينا لي بارامتر اللي في الغرونديمان 1 تيدوزهم لينا لا غرونديمان 2، واي حاجه اللي تسوفغاردات في غرونديمان 1 تتسوفغاردا في لا غرونديمان 2، وتختصر علينا اننا نعاودو اون نوفيل باج، ولا تختصر علينا نعاودو اون نوفيل شو، وتختصر علينا اننا نعاودو لي بريسيت كاملين اللي كانوا عندنا في لا غرونديمان 1. وكيف قلنا الاخوان غادي نشوفوا كيفاش غادي نديرو في هذا الفيديو وكيفاش نقدروا اننا نكونفرتيو وشنو هما لي بوسيبيليتي اللي غادي يسهلوا علينا وشنو هما العلامات اللي غادي يخليونا اننا ندوزو في هذا اللوجيسيال هذا. وما باش ما نطولش عليكم غادي ندوزو ديريكتومون للتطبيق. وقبل ما ندوزو للتطبيق ما تنساوش تابوناو في لاشين وديروا لايكات، واللي عنده شي سؤال ولا شي حاجه يخليه ليا في الكومونت وانا ان شاء الله غادي نجاوب عليه. ودابا ندوزو للتطبيق. الوغ اخوان ندخلوا للتطبيق ان شاء الله. اول حاجه تنانستاليو عندنا هي لا غرونديما شو كونفيرتي اللي هي هذه كيف حطيتها لكم دابا في البيرو تتشوفوها. كيفاش نانستاليوها؟ تندخلوا lagrandemalatine.fr تندخلوا السوفت وورد ديال اللوجيسيال اللي فيه غرونديما 1 غرونديما 2 et غرونديما 3 تلقى لا غرونديما شو كونفيرتي. هاد غرونديما شو كونفيرتي اشنو كدير؟ تتكونفيرتي لك ما بين الغرونديما 1 للغرونديما 2. تتشد لك الشو اللي عندك انت في الغرونديمان 1 وتتكونفيرتي لك لا غرونديمان 2. باغ اكزومبل انت تتكون ديجا بريباري واحد لو شو ديالك في الغرونديمان 1 وتتقول ما يخدمش ليا في لا غرونديمان 2. علاش؟ حيت هو مانستالي في غرونديمان 2. لا غرونديمان شو كونفيرتي تتكونفيرتي لك في لا غرونديمان 2. غادي نشوفوا دابا كيفاش نقدروا نديروا هاد القضيه هذه. اول حاجه تندخلوا للغرونديما شو كونفيرتي، نحلوا اللوجيسيال ديالنا كيف تتشوفوا. فوالا ها هو. الحاجه الاولى اللي عندنا هنايا هي لا غرونديما 1 شو. هنايا عندك لا كونسول غرونديما 1 شو، لتحت عندك لا غرونديما 2. انت بغيتي تكونفيرتي من الغرونديما 1 للغرونديما 2. اشنو خاصك دير؟ اول حاجه تنديرو تندخلو تنجيو هنايا تنكليكيو على سيليكسيوني. اشنو غنسيليكسيونيو؟ تنسيليكسيونيو غرونديما اون بي سي فلودي غرونديما 1 اون بي سي 6808. علاش غرونديما اون بي سي 608؟ حيت هذه هي لا فيرسيون اللي عندنا كيف تتشوفوا هنايا في البيرو 6808. علاش؟ حيت هذه هي لا فيرسيون اللي عندنا. غادي نكليكيو نورمالمون عليها ومن بعد غادي ندوزو لا غرونديما 2 اللي هي هذه. فين غنمشيو لسيليكسيوني اوسي. تنكليكيو على سيليكسيوني اوسي تنجيو لغرونديما اون بي سي غرونديما 2 تنمشيو لغرونديما 2 اون بي سي. فوالا تشوف لا فيرسيون
الاولى وتتشوف لا فيرسيون الثانيه. نورمالمون حنا غادي نخدموا في لا فيرسيون الثانيه. علاش؟ حيت في البيسي عندي مانستالي لا فيرسيون 3.9.01 هي اللي غادي نقدر نخدم بها هنايا 3.9.01. غادي نجيو ليها فوالا كيف تتشوفوا انا حاط لا كتجيو ليها تنكليكيو عليها. الوغ قبل ما نكونفيرتي الشو ديالنا حنا ديجا بريبارينا غونديما شو كونفيرتي. قبل ما نكونفيرتيو غادي نهبطوا لاباج ديالنا وندخلوا لا غرونديما ل1. الوغ نجيو لا غرونديما ل1 نشوفوا لو شو ديالنا اللي هو ديجا سوفغاردي. كيف تتشوفوا معايا لا غرونديما هنايا اول حاجه غادي ندير غادي نشوف لا غرونديما لو شو اللي عندنا في لا غرونديما هو هذا كيف تتشوفوا. الوغ كيف تشوفوا انا ديجا داير لواحد لا بريباراسيون ديال لي سين داير لي زيفي تشيزر بيد ماب لي سيكونس لي غون ماستر هادشي كامل اللي كتشوفوا هنايا ديجا هو ديجا بريباري. الوغ اش غيبقى لينا حنا بغينا نسميو هاد لو شو ديالنا غادي نديرو ليه شي سميه كوم سا باش نقدروا نجبدوه في لا غرونديما 2. اول حاجه نجيو تندخلوا الباك اب تنجيو سوفغاردي شو كوم غادي نعطيوه باغ اكزومبل شي سميه غادي نديرو ليه باغ اكزومبل تيست شو باغ اكزومبل غنديرو تيست شو غوندما فوالا. غادي نسوفغارديو هاد لو شو ديالنا كيف تتشوفوا ديجا سوفغاردي. الوغ هنا المهمه ديالنا سالات في لا غرونديما 1. حنا في لا غرونديما ديالنا 1 صايبنا ان شو سوفغارديناه. اش غيبقى لينا نكونفيرتيو في 2. غادي نهبطوا لاباج ديالنا. الوغ دابا غادي ندخلوا لا غرونديما 2. لا غرونديما 2 كيف تتشوفوا لا فيرسيون اللي عندي هي 3.9.01. غادي نحلوا اللوجيسيال ديالنا كيف تتشوفوا معايا هنايا ديجا خاويه. كيف تشوفوا معايا ديجا ما عندي والو خاوي كاين والو. حنا غادي ندخلو ديريكتومون كوم سا باش نشوفوا كلشي. الوغ هنايا غونديما غادي نجيو نديرو نوفو سين. الوغ كليكيو على نوفيل سيتاب. الوغ كيف تنشوفوا هنا لا غرونديما عندنا خاويه ما فيها والو. درنا نوفيل شو اللي تقدر مثلا تبغي تدخل اون ماشين ولا شي حاجه. حنا ما ندخلوش اون ماشين حنا غادي نكونفيرتيو داك لو شو اللي عندنا في لا غرونديما 1 غادي نحولوه لا غرونديما 2. الوغ كيف تشوف هنا ندخلو للسيتاب نجيو للباتش. الوغ كيف تشوفوا لاباج عندنا خاويه. اذا هنايا غاديش نحتاجو ندخلو ديسين ديجا تيبان لكم لو باتش خاوي. الوغ غنخرجو كاريمون فحالنا فوالا نو فوالا. الوغ هنا غادي نغيدويغيو لاباج. اشنو غيبقى لينا كيف قلنا غادي نكونفيرتيو من ال1 ل2. الوغ دابا غادي ندوزو نكونفيرتيو من ال1 ل2 كيف شفنا في الغرونديما 1 شفنا لو شو ديالنا. الوغ دابا خاصنا ندوزو ل2. الوغ كيف تشوفوا الوغ شو 6.8 هادي لا فيرسيون اللي عندنا ديال الغرونديما هادي غرونديما 1 اي لا فيرسيون اللي عندنا في الغرونديما 2 هي هادي كيف تشوفوا. الوغ هنا غادي ندوزو الكونفيرتاسيون كيف تشوفوا معايا غندوزو ستار. وهنايا تيبدا لو شو تيتكونفيرتا من ال1 ل2 كيف تشوفوا معايا في لاباج تيدوزو لي بارامتر كاملين ديمور بريزم فوكس غوبو كولور لي زيفي كلشي داك لو شو اللي حنا ديجا سوفغاردينا في ال1 تيدوز لل2. نورمالمون هادشي اللي تشوفوا تيتكوبا كامل تيتكوباو هادوك لو شو تيتكوبا كامل لل2.
les couleurs mixtes, les séquences, les effets, les chasers, les group master, les speed master, les effets bitmap, les sauvegardages كامل اللي سوفغاردينا تشيتوس. كيف تشوفوا معايا هنايا كوبي كاع لي بارامتر اللي درنا من 1 ل 2 كيتكوباو عندنا كيف تشوفوا معايا في البيرو. العمليه ما تستاهلش بزاف باش تقدر تكوبي لي بارامتر كاملين، ما تديباسيش واحد 1 مينوت كوم سا باش تكوبي كاع لي بارامتر اللي عندك وكاع لو شو اللي عندك. تقدر تحتاجها في الخدمه، تبغي تكون خدام بالغون ديمان 1 و باغ اكزومبل تبلوكا لك الغون ديمان 1 وانت عندك واحد لو شو وتيجي يقول الغون ديمان 2، نورمالمون تقدر تكونفيرتي لو شو ديالك من 1 ل 2 بلا ما تعاود لي بارامتر ديالك ولا دير شي حاجه. الوغ هنا تيسالي هنا كيف تشوفوا فوالا سالات المهمه عندنا ديال الكونفيرتاسيون ديال لو شو من 1 ل 2. اذا اش بقى لينا غادي نفيريفيو لي غون ديما ديالنا، نفيريفيو الغون ديما ديالنا 2 واش تكونفيرتا فيها لو شو ولا لا. تنجيو هنا تنديرو كلوز ونخرجوا من اللوجيسيال ديالنا كاريمون. الوغ هنا غادي نجيو لا غرونديمان 2، غادي نمشيو لا غرونديمان 2 ديالنا. فوالا كيف تشوفوا خليناها خاوي، خلينا اللوجيسيال ديالنا خاوي، خلينا لا كونسول ديالنا خاويه. اشنو بقى لينا نديرو؟ غادي نجيو نورمالمون الباك اب اللي فين عندنا فيها لو شو كيف تشوفوا معايا، وغادي نجي هنايا لو شو وتنقلبوا على لو شو ديالنا اللي سوفغاردينا اللي هو شنو سميتو غونديما 2 تيست شو غونديما، هو هذا تيست شو غونديما. فوالا وتناخدوه عندنا. فوالا نورمالمون خديناه. الوغ هنا تنفيريفيو واش لو شو ديالنا تكوبا ولا ما تكوباش عندنا. غادي نجيو باغ اكزومبل غادي نجيو هنا نديرو جروب. فوالا كيف تشوفوا معايا كلشي تكوبا كوم يلفو. فوالا كيف تشوفوا معايا هنايا غنجيو لي بارامتر. فوالا داكشي كاع اللي كان عندنا سوفغاردي في الغرونديمان 1 لو شو ديالنا اللي كان في غرونديمان 1 سوفغاردي كيف تشوفوا معايا داز لا غرونديمان 2. اذا هنا تقدر تخدم المسائل ديالك وتكمل الخدمه ديالك بلا ما دير نوفيل باتش ولا تعاود تدخل لي ماشين ديالك ازيرو لي ماشين اللي كانوا عندك في الغرونديمان 1. فوالا كيف تشوفوا معايا باتش هما كلشي بعد ما خلينا اللوجيسيال ديالنا خاوي ما عندنا حتى شي باتش ما عندنا والو. دابا كيف تشوف عندك غرونديمان شو غرونديمان 1 في لا فيرسيون 2. الوغ كيف تشوف لي ماشين كلهم دازو عندنا هنايا. اذا هنايا صافي تكونفيرتا لو شو تكونفيرتاو لي زيفي اوسي تكونفيرتاو كلشي تكونفيرتا عندنا. بالنسبه للخدمه كيف تشوفوا لي زيفي جروب كلشي عندك هنايا. دخلنا لي زيفي دخلنا الجروب. نجيو هنا نجبدوا لي بارامتر اللي عندنا الاخرين. غادي نقدروا نجبدوا لي فلتر، نقدروا نجبدوا كان عندنا لي فيتر، كانوا عندنا نجبدوا لي فيكستور اللي كانوا عندنا. فوالا ها لي ماشين اللي كانوا عندنا، لي بارامتر لي غرون ماستر اللي كانوا عندنا، لي سيكونس اللي كانوا عندنا. غير هما هاد الكونفيرتاسيون شو باش تنفعك تتحيد عليك بزاف الخدمه اللي انت ديجا تتكون بروغرامي في الان وتتلقى مشكل في الان وتيجيبوا لك ان كونسول 2 وما تلقاش لا بوسيبيليتي كيفاش وانت ديجا بريباريتي لو شو ديال كل شي حاجه. الوغ تقدر تكونفيرتي لو شو ديالك من 1 ل 2 مي تبع غير لي بارامتر كوم يلفو. علاش؟ باش يكونفيرتاو لك حتى لي زيفي،
حيت بارفوا ما تيتكونفيرتاوش لك لي زيفي. الوغ الا تبعتي لي بارامتر كوم يلفو يتكونفيرتاو لك لي زيفي وتكونفيرتا لك لو بروغرام كامل. الوغ نتمناو الدراري تكونوا استفدتوا معنا شويه فهاد الكونفيرتاسيون ديال البروغرام ديال الكرون ديمان 1 ل 2. وكيف ديما تنشكركم بزاف وتنتمناو تكونوا بخير وعلى خير، ورمضان مبارك سعيد علينا وعليكم على الأمة الإسلامية كاملة. إخوان نتمنى تكونوا استفدتوا معنا ونكون ما طولتش عليكم. نتلاقاو في فورماسيون أخرى إن شاء الله. خليتكم في أمان الله.